السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ كلشي بخير وعلى خير، هانيين متهنيين. المهم بغيت ندير العدس اليوم ونجو اليوم ديال العدس، والحال بارد والحمد لله على هاد الشتيوه، والله عطا لينا على قد نفع، الحمد لله على كل حال. المهم غادي ندير معكم الطريقة ديالي ديال العدس. المهم انا هاد الكاس ديال مونيكس كنت فيه المطيشه وكندير فيه البصله، كنطحنهم بشوية الماء اللي غيطيب ليا في سميتو، اللي غيطيب ليا في هذا، اللي غيطيب ليا في العدس. المهم هنا كنقطع هاد المطيشه، المهم غسلتها مزيان وغادي نقطعها هنا في هاد الماء في مونينيكس. اليوم هاد البصيله حتى هي نقيتها وغادي نطحنها حتى هي هنايا في هاد مع هاد المطيشه. عندي اختي هنا غادي ناخذ العدس منقياه مزيان، وهنا عندي العدس. هنا غادي ندير العطريه. هنا عندي شوية الملحة، الملحة على حسب الذوق. هنا غادي نحتاجو العطريه، غادي ندير الخرقوم ديال البلدي ديال العود، وغادي ندير الخرقوم الاخر هو هذا اصطناعي. وغادي ندير سكينجبير، غادي ندير شوية تحميره، هنا غادي ندير شوية البزار والفلفل الاسود، ما غاديش نكثر منه، غير شوية ما كثرتش منه على حسب ولادي، اللي بغى الحار كيدير الحار. صافي هنايا غادي ندير هنايا الزيت الرومية اللي هي زيت ليسيو. هنا عندي غادي ندير واحد المعلقة ديال الربيع، انا البنات déjà كنغسلو كنقيه ونغسلو مزيان ونخليه حتى ينشف ونطحنو ونديرو في الفريغو باش الا بغيتو كنحتاجو. عندي هنا معلقه كبيرة ديال المعدنوس والقزبر. وهنا بطبيعة الحال غادي ندير واحد المكون السحري اللي كنديرو في العدس وكيجي زوين، كيجي بنين البنات، بنين. عرفتي شنو هي بنين؟ هنا عندي الكمون، الكمون اللي هو ديرو غير شي نص معلقه صغيرة هكا. هنا عندي هاد مطيشه اللي طحنت مع البصله. المهم الماء صافي، هذا اللي طحنت فيه هاد الماء اللي فيه مطيشه والبصله فقط، ما غاديش نعاود نزيد الماء نهائيا. صافي نخلط هاد العدس والعطريه مزيان، ومن بعد غادي نسد عليه وندير فوق البوطه. يعني كندير انا كلشي في دقه وحده وكنسد عليه من بعد في الكوكوط حتى كيطيب. المهم اش غيبان لكم. المهم ها هو العدس والعطريه. المهم هذا والماء راه كافي. المهم هنايا غادي نديرو يطيب ومن بعد غنرجع معكم ان شاء الله يا ربي. يلا خليتكم على خير. المهم اخوتي هذا هو العدس ديالي كما كتشوفوا معايا. انتم والله العظيم الا كديروا فيه شوية الكمون كيجي واعر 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 في المذاق. يلا مع السلامة، الى فيديو اخر ان شاء الله.